هنايا la confession، هنا الناس اللي يجو يديروا الذنوب، يهضروا مع ال prêtre، يدخلوا هنايا. voilà، يدخل هنا après مش عارف واش من باب et cetera، يدخلوا شغل هما وال prêtre برك، يقولوا له ها واش درنا، ها واش درنا. voilà، donc دايرين بلي chaque jour، voilà، sauf le lundi، dimanche. Voilà. Voilà، الشمعة هنايا، نحب يشري شمعة ب1 euro، voilà، يحطها. So they started with the and I will just say Très propre. Pourtant الناس تجي تفيزيتي كل يوم و c'est gratuit، الناس تدخل تفيزيتي بلا دراهم. To commit وهذه البلاصة je pense هنايا، oui، je pense هنا اللي طلع الإمام تاعهم، اسمه ال prêtre تاعهم، هذاك المنظر. نعم، هو يطلع. إيه. Voilà، هذه هي. طلعوا لهذيك البلاصة سموها جدة. Voilà، هذا هما الكراسي. La plupart هنا c'est des vieux. نطلع في الشمعات هكذا ندور، ماشي خير شابين. هاي هذه يصوروها في شغل المريض. مريم عليها السلام. هادو شوف، voilà. Offrande، هذوك شغل تهديهم هدايا، تشريها carrément. هذه الشمعة الكبيرة هذه. ترفديها منا زعما 10 euros تشريها وتديها ليه كامل، تحطيها ليه شغل تهديها لمريم العذراء. كاش اللي يقول لك ما تصورش ولا ما ديرش، ولا كاش اللي يقول لك ما تصورش.